اللهم إنا نحمدك بالذي أنت أهله، لا نحصي ثناء عليك. اللهم إنا نشكر نعماءك ونذكر آلاءك وقدرتك في سلطانك وبسطك بالجود يديك. اللهم لك الحمد كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما يهون علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم زيننا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لك الحمد كله، ولك الثناء كله، ولك المجد كله، ولك العز كله. اللهم إنا نثني عليك بالذي تقول، فإنه لا يحصي أحد ثناء عليك غيرك. اللهم يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا، وجهك أكرم الوجوه، وجاهك أعظم الجاه، وعطيتك أحسن العطية وأهنأها. تطاع ربنا فتشكر، وتعصى ربنا فتغفر، وتجيب المضطر، وتكشف الضر، وتشفي السقيم، ولا يجزي بآلائك أحد، ولا يبلغ مدحتك قول قائل. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها، ظاهرها وباطنها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا ننزل بك حوائجنا. اللهم إنا نلقي إليك أثقال همومنا وغمومنا. اللهم إنا واقفون ببابك متمرغون على أعتابك، والمنة لك علينا يا رب العالمين. اللهم إن أطعناك فبتوفيقك ولك المنة علينا، وإن عصيناك فبتقصيرنا ولك الحجة علينا. اللهم إنا ننزل بك حاجاتنا، ونرفع إليك دعاءنا. اللهم ارفع عنا هذا الوباء وهذا البلاء. اللهم اكشف عنا هذه الضراء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن ترفعها عن بلدنا خاصة، وعن بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين.
وعن العالم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك أن ترحم عبادك، وأن ترفع هذه الجائحة، وأن تصحح بلادنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك ونضرع إليك ونفزع إليك أن تحفظ هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم اجعله منارة للإسلام والسنة. اللهم ارفع به دينك، وأعز به كلمتك. اللهم احفظ به دينك، وانصر به كلمتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، منارة للخير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى يا سميع الدعاء. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين جميعا لما فيه الخير للإسلام والمسلمين. اللهم إنا ننزل بك حاجاتنا، لا تردنا خائبين ولا عن بابك مطرودين. أنت أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. اللهم إنا لا نعول إلا على حسن ظننا بك وصدق وعدك يا ذا الجلال والإكرام، ولا نتكل على أعمالنا، فتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناءً عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على نبيِّنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.